السلام عليكم الاخوان، j'espère تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو اللي غادي يكون spécial. غادي ندويو فيه على الحلم الامريكي، وكيف ما كتشوفوا في العنوان طريقه معرفة نتائج قرعه امريكا 2023 بالنسبة للناس اللي تسجلوا في شهر 8 2021. قرعه امريكا هي عبارة عن نظام هجرة عشوائي سنوي تم اطلاقه من قبل حكومة الولايات المتحدة الامريكية. الهدف من نظام قرعه الهجرة الى امريكا هو منح فرصة للاشخاص الراغبين في الهجرة الى امريكا بطريقة سهلة وقانونيه للهجرة، وذلك بالتسجيل الالكتروني عن طريق الانترنت. ومن بين الشروط الاساسية باش انك تسجل في هذه القرعة هو انك ضروري تكون حاصل على شهادة البكالوريا ويكون عندك جواز السفر اللي هو ال passeport. ودابا ندوزو للطريقة كيفاش نعرف راسي واش نجحت في القرعة ولا لا. اول حاجة غادي ندخل هذا الرابط اللي غادي نحطو في صندوق الوصف. من بعد ما كنكليكي عليه كطلع لي هاد الواجهة، كنكليكي على skip، après كنكليكي على continuer. من بعد ما كطلع لك هاد الواجهة اللي فيها اربعة الخانات. اول خانه اللي هي ال confirmation number اللي هو رمز التاكيد، وفي حاله تم نسيان هذا رمز التاكيد فغادي نشرح طريقه الاسترجاع من بعد الانتهاء من هذه المرحلة. الخانة الثانية اللي كتعلق بك انت اسم العائلي ديالك. الخانة الثالثة اللي فيها تاريخ الازدياد. والخانه الرابعة كيتم اعاده كتابه هذا الرمز. من بعد كنكليكيو على submit. من بعد الانتهاء من كتابة المعلومات والضغط على إرسال فكيجي نماذج ديال الرسائل. النموذج الأول عبارة عن رسالة القبول اللي هو هذا، كطلع فيه has been selected، ça veut dire أنك هربتي من الحلقة، مبروك عليك. النموذج الثاني اللي عبارة عن رسالة الرفض اللي فيه has not been selected، وكتعني أنك ما نجحتيش. الخير فيما اختاره الله. مازال مازال ما فقدت الامل، ما فقدت الامل، مازال مازال. اما في حالة الضياع او نسيان رمز التاكيد فكنجيو كليكيو على forget confirmation number، double click، كطلع لنا هاد الواجهة. كنجيو كنكليكيو على 2022 l'étape الاولى. l'étape الثانية كنجيو كنكتبو الاسم العائلي، كنكتبو هنا الاسم الشخصي، وهنا كان الاسم ديالنا كيتكون من ثلاثة ديال الكلمات فكنكتبو الكلمة الثالثة. الاغلبية هنا في المغرب ما عندناش، donc كنكليكيو no middle name. كنجيو l'étape الثالثة اللي فيها la date de naissance ديالنا، كنكتبو النهار الشهر والعام. وكنجيو في l'étape الرابعة كنكتبو فيها الايميل اللي تسجلنا به النهار الاول. واخر حاجة كنعاود نديرو اعاده كتابه الرمز، كنكليكيو على envoyer. ملي كنكليكيو على envoyer كيلوحو لنا ال confirmation ديالنا، confirmation number اللي هو رمز التاكيد، كيلوحو لنا في الجيميل اللي كنهزو كندخلو به وكنشوفو راسنا واش نجحنا ولا لا. وصلنا لنهاية ديال الفيديو، وفي الاخير كنتمناو النجاح للجميع، ولما لا كلشي توصل بنموذج رسالة القبول has been selected.